واش راح نقول لك؟ donc هذا عيب. normalement الرفق بالناس اللي ما عندهمش، اللي متوسطين، عندهم على بال القدرة الشرائية كيفاش راهي وكذا من هنايا، وهي هذه سنة مؤكده. donc اللي عنده يقدر يشري هنا في تاع الدولة ولا يشري برا ولا يشري، واللي ما عندوش، ما قدرش ولا كذا، لا normal، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. وهذه هي سنه مؤكده، ماهيش واجبه عليك. عندك تقرب ربي بالشيء اللي كاين، تقدر تشري كبش تاع 20 مليون، ربي يسهل وربي يوفقك وربي يتقبل منك. ما عندكش، تشري على حسب واش تقدر، ولا ما عندكش اصلا، تدعي ربي، ربي ان شاء الله يوفقك العام الجاي ولا وتعيد، وهذا هو. ايضا.